السلام عليكم. شوفوا معنا هذا الموديل هذا الشبكة العقل، خليكم معنا وغادي تشوفوا النتيجة كي دايرة ان شاء الله بحول الله. شي حاجة نقعه. اش بان لك اخاي احمد؟ هذه حاله خاصة. هز الصوت يسمعوك عباد الله. هذه حاله خاصة، هذه البيسه مخدومة بالعقل، شي حاجة يا سلام. الناس ترى شنو نقول لك، ما نهضرش انا دابا تتوجد. تيشوفوا داكشي في الاخر، ياك؟ تيشوفوا داكشي في الاخر، في الحقيقة، في الواقع، ماشي ديال التصاور مختلفين. المهم عقلوا على هادشي، عقلوا على هاد السفيفه، بحال ما تقولوش جبنا شي حاجة. ما ها انت عقلوا على المذبح وعلى السفيفه وغيبان لكم البلاصة ان شاء الله بحول الله. ها انتم اخوتي، الشكل النهائي هو قدامكم، شوفوا معايا. désolé على المضمه، لي مضمه هذه غير مازال ما وجدات ليها المضمه ديالها، درنا هذه باش تجي تبان في البنك ماكا زوينة. ها انتم اخوتي، شوف شوف الخدمة كاينه، خليني ها انت كيقول لك كركاع ولا ماشي كركاع، اجي نعطيك شي حاجة اللوفه دير شحال المظهر وكذا. الاصل ديال الصنع هذا الاساس، كلشي في التجارة هي الصنع، هي الصنع. دابا شوف شحال من واحد، كاين اللي كينافس بالثمن، كاين اللي كينافس بما نعرف، كاين اللي كينافس الله اعلم، كل واحد باش كيبغي يثبت راسو في السوق. حنا ما كنثبتو راسنا في السوق بحاجة وحده، الصنيعه. الصنيعه هادي تشوفها تقول هادي بيص ديال الدار، ماشي ديال السوق. كيمرصو بلا ما نهضروا. جيب لي الصنايع، جيب لي الصناعي اللي غيطلع الطوق بحال هكا، officiel بحال هكا. اش غنجيبو لك؟ ها كنهضرش عليك اصاحبي. ها هو خويا احمد، احسن صنايعي في مدينة فاس، اللي كيقول شي لعبه، شي تحدي، شي حاجة، مرحبا جي عندنا خويا، ما غنهضروش بزاف. مرحبا مرحبا. العقيق ضرب لي على العقيق هنا في الكتاب، مغرس ومخير، ما كاينش، ما غيطيرش، ما يطيرش ولا شو دير، ما يطير ليهاش اخويا. فهمت؟ مخيط العقيق ناضي، داكشي ناضي كناضي. اللي عنده شي حاجة، اللي كيقول لك مو شاربه عليه مرقه النفاس، زيد ورينا اش عندك.